وانا نازل من الدرج، هذاك الدرج اللي كلنا بنعرفه، اجاني مراد. okay، انا ما بعرف مراد، ما بعرف ولا حدا فيهم على فكرة، انا بس بعرف يعني اصحاب اعزائي، فاهمين، واصدقائي هذول اللي هو فؤاد ولؤي. المهم سلمت على فؤاد عشان الشاب ما في ولا مشكل بيني وبينه، وبحترمه اكيد، ابن الجيران هو، بحترمه على اساس. المهم حضنت حضنت مراد وسلمت عليه، وانا عم بحضن مراد عم بحس شيء على ايدي، حسيت شيء مثل المي هيك، نكتات المي نازله على ايدي. في واحدة مثل المجنونة كانت عم تسوي هيك وطالعة. استغربت يعني شو صار، شو صار؟ تفت هي، لما تفت اجت في ظهر مراد مسكين، تفة، فاهمة؟ بس حسيت شيء على ايدي، التفة جت في ظهر مراد مسكين، بس فهمت انه هي تفت، مش كانت واحدة يعني مثل الموميا عم تعمل هيك وطالعة برا، ما فهمت ليش. المهم طلعت برا، استغربت انا شو صار جد، والله استغربت يا جماعة. هاد كله صار وانا لسه داخل يا جماعة، اقسم بالله هاد كله في دقيقة. okay يلا. المهم بس عصبت كثير اكثر شيء من السحلية الحقيقة، ما هذيك حسبتها مثل الذبانة وما ما شفتها اصلا.